السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبيت ندير الفيديو هذا خفيف برك. كاين الفيديو هذا راني عندي مدة وانا شاتي نعلق لكم عليه، خليكم تسمعوا شوية هكذا برك واحد دقيقة ولا زوج ومن بعد نعلقوا عليه. كنت شاتي نجيبه لكم مع تاع العبيد تاع البخاري هذوك، نديروا عليهم فيديو مليح نقول لكم شكون هما عبيد البخاري وشكون هما القوات الملكية نتاعهم اللي هي يقولوا لها سليلة عبيد البخاري. احنا نقولوا سليل جبهة التحرير، هما يقولوا سليلة عبيد البخاري. بكل اختصار عبيد البخاري هذو راهم الملك تاعهم اسماعيل هذاك راح جابهم واحد الوقت يشري في العبيد، يشري في العبيد، وكانوا المراك عندهم العبيد زاد نحملهم وديما حاقرهم ودار بهم جيش وحوط. المهم كان تشوفوا الفيديو هذاك اللي درت واحد الفيديو تاع هل كان العبيد يحكمون المراكة، هذاك هو فيها شكون هما العبيد واش كانوا يديروا في واش كانوا يديروا في المراكة واش يخرطوا لهم بالكف. المهم هما على كل حال هما عبيد، تسمى هما القصة نتاعهم عبيد، بصح كانوا مدربين في العسكر، مدربين على الحروبات، وكان مدورهم هو بروحو الملك نتاعهم هذاك، تسمى كان مش مداير فيهم الثقة وماهوش معول عليهم، كش ما يروح يدير هكذا غزوة ولا مبلي شنو واش يدير، راهي كتسمعوا كش ما دار اسماعيل هذاك راهي بالعبيد، راه مش بالمراركة، وغير ما يجوش يتكسلوا عليكم. كانوا فيهم شي واحد القبيلة هذوك تاع الوداي ولا وداي ولا ما عرفت شنو، هذا ما كان. شوفوا معايا شوية هنا برك ونرجعوا. شفتوا معايا انا واش داروا لهم؟ كان شي واحد يترجم لهم الاغنية هذه تحت باش يفهموها مليح. شوف المسكين هذا زعما عنده شوية النيف هذا، وجار كاع زوج ركعات هكذا، بصح قالوا له والله انت سجدت في الارض، والله انت مرغ نيفك في التراب. شوف كاش كان يذلوا فيكم، والله غير غاضوني في الحقيقة. هذو الظاهر هذو من جاتهم فرنسا جاب الملك تاعهم الحماية ضد هذو اللي جابهم هنا يذل فيهم، الظاهرة تاع الشيوخ تاع القبائل المساكن ولا واش يكونوا. شوف كاش راهو يديروا لهم، شوف قالوا له اهبط اهبط، والله انت اهبط، قلت لك اهبط اهبط، مرغني في التراب، نوض يحلوف، امشي امشي لهيه، ارواح انت جيبو خوه هنا ورا خوه. شوف شوف هذاك فين يدير له، شوف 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 دزو دزو دزو، شوف شوف هنا فرينا او زعما يزيد وحده، يزيد وحده في خاطر الملك، بصح قالوا له امشي. شوف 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 معايا اللقطة، شوف دزوه مسكين كي حكموه خلعوا يحسبوا يقولوا له زيد اسجد، شوف دزوه فرينا هوب عطاها، راح يزيد فيها وحده، وراك تزيد المخلوق، مشي انت مع القطيع نتاعك اللي ريح روحك. شوف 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 هاي اللقطة اللي فلقت لي راسي انا، غاضتني. شوفوا هذا هنا تاع فرنسا الظاهرة اللي يوطي، شوفوه في كي السبع، شوفوا الجنود هذونا كيفاش يضحكوا، عندهم مسرحية jamais صرات. شوفوا هذا الحير نتاعهم، هذا ال caniche نتاعو، شوف الحبس. عن بالكم هنا واش راني نتخيل فيه هذا، واش راه يقول تاع فرنسا. عن بالك تفكر هذاك البلجيكي اللي قال لهم حققت حلمي بأن تبول على خمار مسلمة وحققته في المروك. عن بالك هذا واش يقول، هذا راني نتخيل فيه يقول دركا ما لم أستطع أن أحققه في الجزائر مدة 100 سنة استطعنا أن نحققه في المروك في لحظة. راني نتخيل فيه هنا يقول لهم اسجدوا لي، يقول لك الحلم تاعو كان أن يسجد له مسلم، هم يسجدوا له مسلمين وحققه في المروك، يجيبوا له مسلمين يسجدوا له. هنا راني نتخيل فيه يقول لهم هكذاك أنه هو ربكم الأعلى. استغفر الله. شوفوا واش درتو بينا، بهدلتو بينا، دايرين بكم مسرحية. زيدوا شوفوا معايا الفيديو هنا، والله حبس لي راسي هنا، حبس لي راسي. شوفوا المراة كتجيو تكسلوا علينا. شوف شوف هذا هما البخاري، راك تشوف فيهم هذو هما العبيد نتاع البخاري. شوف هذا هنا في النص راسو كان مرفوع في السماء. شوف هذو هنا الاوروبيين هنا، شوف فيهم في التوقي يتفرجوا في المهزلة نتاع السجود. تقول لي امير المؤمنين يا واحد الحلالف. شوف العبيد تاع البخاري كيف رأسه هامته مرتفعة في السماء، وانتم هامتكم ونيفكم ممرغ في التراب، وتجيو من بعد تهضروا علينا حنا، تقارنوا روحكم بينا حنا. شوف. شوف راكم الاسياد نتاعكم راهم يسجدوا قدام العبيد، نتوما احرار دوك تسجدوا قدام العبد. شوف شوف العبد كيفاش واقف. اهبط انت نيفك في التراب تلعب باش دير لي هكذا. اهبط قلت لك. شوف كيف يديروا له يا خوتي. واش نكره هذو اللي يجوا يتبعوا فيهم، هذو يسجدوا فيهم بالذراع. راهو الملك تاعكم هذا وناس مليحة، قعدتوا تركعوا برك، قعدتوا تركعوا السجود تسمى الرحمة. شوف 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 الزوج هذو هناك في يجي هذاك الحلوف هذاك يسجدهم. شوف شوف شوفوا العبيد هنا، شوف شوف شوفوا العبيد، هذو عبيد، هذو عبيد تاع البخاري. دوك شوف واقفين ويتفرجوا فيكم انتم وتسجدوا لهم. راهو العبد عنده قيمة خير من راكم كنتم مذلولين اكثر من العبد. العبد كان مدير له جندي ويحاربوا فارسيا، انتم كنتوا تسجدوا قدام العبد. ساعة كي يشوف الفيديو هذا الدمعة تبغى تهبط لي. هذا هنا دركا ولا ناس مليح، هذا راهم داير لكم القدرون الاخر بيتي ولا طابي ما داره لكم هنايا، طابي ما عندكمش، تمرغوا في نيفكم في التراب هنا، والله في التراب، التراب والله ما محترمكم وعن بالو بكم، ما مدير الكلاب خير منكم. شوف هكذاك هكذاك اركع قدام ركعة تركعوها حقا في البروتوكولات نتاعكم هي. وزيد بالزيادة انا كنت شوف بيتي في ويكيبيديا البروتوكولات هذه هو اللي داير هذا هو بيو، صافي دير هو اللي راه مخير باش يركعكم. وبعد تجي تقولوا لي لا لا هذيك تاع اجدادنا وحنا تاع الاحترام وحنايا لا، يعني الذل هذا علاه؟ لا الناس كل العالم يضحك عليكم علاه؟ وبعد تجي تقولوا لنا نحركم ونعاونوكم، في من واش تحرونا حنا؟ حنا نركعوا كيما راكم تركعوا انتم هك. كونوا شوية عقلانيين، كونوا شوية عندكم العقل يرحم الله والديكم. ماشي هذه شوف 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 كي قطيع، شوف شوف جاي ملابس الاصفر اسيدي وملابسين الابيض، اركع يا حلوف اعطى. شوف شوف لك الذل، شوف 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 بابا بابا. وجايبين لنا دراري صغار يبوسوا لهم في يديهم وفي رجليهم، واش هذا؟ عبودية هذه. المفروض هذا الملك أنا كنت نقول بالك باباه ما زالت فيه، قلت بالك هذا مجان وقرا في أوروبا وشوية بالك يحشم على عرضه ونحي يقول له ما ندير مرسوم ما نزيدوش ما تبوسولوش يديا سلموا عليا. ما زال لحد الآن تصيبوا جنرال صح ولا لا؟ يركع يركع، الله أكبر، لا حول ولا قوة إلا بالله، ويبوس اليد ويبوس الرجل. علاه.